السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة الثانية من بودكاست طالب توك. اليوم جبت لكم واحد الضيف مميز داز من l'EST l'ENSET، ونزيدكم كثر من هادشي مكلاسي هو الثاني في البرومو. معايا خويا عمر. كي داير عمر؟ السلام عليكم. الحمد لله، الله يحفظك محمد. كي داير انت؟ لاباس عليك؟ مزيان؟ كلشي بخير؟ لاباس الحمد لله. كي داير كنشكرك عمر؟ كلشي بعدا لاباس؟ كنشكرك بعدا على هاد الاستضافه. مرحبا بك. انت اللي الحمد لله. مشرفنا اليوم اخي الله عمر. يبارك فيك الله. شكرا donc بزاف. اخي عمر، غنقول لك كيفاش غادي يدوز البودكاست ياك، باش تاخذ واحد الفكرة. في البداية غادي تدوي لينا شوية على التجربة ديالك في الباك ياك، عاد من بعد les concours post-bac اللي دوزتيهم، عاد من بعد تدوينا كيفاش جيتي l'EST، كيفاش دازت القراية ديالك في l'EST والحياة في l'EST، باش تعاون الناس اللي يلا كيكونوا طلعوا ال supérieur، ومن بعدها les concours bac plus 2، وكي جاتك القراية من بعدها في l'ENSET وكيفاش كدوز l'ENSET. donc مستعد عمر؟ صافي، ان شاء الله. يلا. بسم الله. يلا، الا قديتيها عمر، قبل ما نبداو هادشي كامل تحطينا واحد التعريف بسيط عليك. المهم، سميتي عمر خابو من مدينة مراكش. العمر ديالي دابا ان شاء الله 20 عام. المهم، القراية دوزت صراحة كنت نقرا في مراكش، دوزت فيها 10 سنين في الاول، ومن بعد انتقلت لورزازات دوزت فيها 5 سنين. صراحة تما فاش قبضت la base شوية نتاع ال maths physique داكشي المواد الاخرين. عاد من بعد رجعت عاوتاني لمراكش، كملت فيها sixième و bac، ومن بعد طلعت l'EST، ودابا الحمد لله انا في l'ENSET. شكرا عمر على هاد l'introduction. عمر، دابا نبداو. الا قديتي تعاودينا شوية على l'expérience ديالك في الباك، تدوينا بكل بساطة على ال sixième شنو كنت انا في كنتي داير، وفي الباك شنو كنتي داير. المهم، بالنسبة ان شاء الله لل sixième كنت داير sciences physiques. سميتو. المهم دوزت ال cinquième نتاعي كنت في تازناخت في ورزازات بالضبط. دوزتها تما، كانت كورونا. حاولت نبريباري شوية الفرنسية في هذيك ال période نتاع كورونا، وشوية l'anglais. المهم جمعنا شي bagage شوية، حنا عرفت تابعني، خاصني نقرا les romans، خاصني نفهمهم، خاصني شحال من حاجة. المهم صافي بدينا ال sixième الحمد لله. جاني شوية داك الشيء في الاول صعيب، مع كنت نقرا في واحد المدينة عاوتاني تحولت لواحد المدينة اخرى، ولكن الحمد لله تادابتيت مع الوقت. صافي وصراحة بديت القراية من الاول، ماشي زعما بقيت نتكاسل حتى الاخر عاد بديت نبدا ال préparation تاع ال sixième ولا شي حاجة. بديت ال préparation من الاول، تنقرا les romans مع الاساتذة. صراحة الله يجزيهم بخير، واخا ما دير لا سوايع لا والو، تعطيك ال maximum داكشي اللي عندهم، وتحاول ضروري خاصك دير انت les efforts نتاعك في الدار. وصافي الحمد لله بديت ال préparation من الاول كما قلت لكم. بقات لي غير الحفاظه، الاجتماعيات، الاسلاميات، العربية، وداك المواد الاخرين هذوك خليتهم حتى تبقى ان شاء الله واحد الشهرين الجهوي. صافي ومن تما بديت الحفاظه، تنحفظ الاسلاميات مع الاجتماعيات en parallèle. مثلا انت الا كنت داير واحد ال programme، تنفيق مثلا مع 6:30 نتاع الصباح، من 6:30 حتى ل 12 كنت تنحفظ غير الاسلاميات. وبطبيعة الحال كنت في الليل مثلا تندير التلاخيص نتاعي خاصين اللي فهمتي انا اللي قاديتهم بيتية وخطاطات اللي تنفهمهم، فهمتي نقدر نفهمهم. وهذوك باش كنت نحفظ ال sixième باش كنت نوجد ليهم. صافي تنوض مع 6:30 حتى 12 تندير الاسلاميات، عاوتاني تنستراو واحد شوية في وسط النهار، عاوتاني نبدا تنقرا الاجتماعيات سميتو. وفي الليل كنت ندير الفرنسية، تنقراو على الاقل واحد deux chapitres ولا trois chapitres مثلا، تندير لهم résumé بحال هكا، وتنجاوب على des questions تاع des examens تاع الفرنسي. صافي وهكا كانت ال préparation تاعي. المهم العربية صراحة تكاسلت عليها، بقيت خليتها حتى السيمانة الاخرى عاد قريت العربية. الحمد لله يسر لي سيدي ربي وجبت سميتو sixième ب mention très bien. تبارك المهم الله. هذا idée générale هذا كيفاش داز ال sixième وصافي. وكيفاش دوزتي الباك عمر، خاصة في الباك يكون فيه ال maths وال physique وال SVT؟ وصراحة دابا الباك فهمتي دابا حيتاش، كي نقول لك كاينين deux catégories تاع الناس. كاين واحد السيد اللي جايب واحد شوية la base من cinquième quatrième sixième، تتخصو واحد شوية ال préparation في الباك وغادي يقدر يجيب واحد النقطة مزيانه. كاين واحد الناس اخرين اللي خاص ضروري انه، فهمتي، كتلقاه ما عندوش la base في ال maths مزيان، ما عندوش la base في ال physique، في les SVT، واخا هكاك داير مثلا sciences physiques مزيان. ولكن فهمتي، كما قلت لك، هذا النوع هذا خاصو واحد ال préparation، خاصو يزيد السوايع، خاصو يكثف السوايع تاع العمل، يعني خاصو يبدا ال préparation من الاول. انا الحمد لله صراحة كنت، كما قلت لك، كنت فاش مشيت لورزازات، كما فهمتي دابا تما كاين village وسميتو، يعني الاساتذة تيبغيو يقراو مزيان صراحه، ماشي بحال المدن وسميتو، تلقى ما زعما باش نقولها بهذه العبارة هذه، زعما تلقى الاستاذ ماشي ما مسوقش للتلميذ، ولكن حتى يكون بنادم كثير شوية ما تيديهاش في كل واحد. اما في ال village تيكون بنادم قليل، يعني تيعرفك الاستاذ، تتلاقى معاه في السوق، تتلاقى معاه في الحمام، تتلاقى فيما مشيتي تتلاقى معاه، فهمتي؟ يعني ديما تنصحك خاصك تقرا، خاصك تقرا شحال من حاجه. تما فاش قبضت la base الحمد لله، جيت فاش مشيت لمراكش بين ندوز الباك، بديت مع الاستاذ من الاول ال maths، خصوصا ال maths بديت معاه من الاول. تنقرا تيقرينا الدرس الاستاذ في الدار، تنمشي تنعاود، تيقرينا في القسم، تنمشي تنعاودو في الدار وتنقاد des exercices. ويوتيوب صراحة عاونتني بزاف، يوتيوب تنتفرج في des lives نتاع ادردور، شحال من استاذ كنتفرج فيهم. في ال physique نيت كاين واحد الاستاذ سميتو زكريا، كاتب زكريا physique وقيله، الا المهم الا ما خفت تخوني الذاكرة وصافي. المهم تبعت مع اساتذة في يوتيوب وبديت ال préparation من الاول. صافي بقات صراحة بقات ديك 3 شهور الوطني فاش بديت ن préparer نيت، صافي بديت ال préparation بالمعقول. حاولت انني ندير خطاطات لكل matière، ال maths، physique، sciences، وتيبقى لك الفلسفة و l'anglais، راه هذاك تيمشيو en parallèle هذوك الجوج. صافي المهم بالنسبة لل maths قلت بديت من الاول مع الاستاذ، يعني ما لقيتش فيه problème. فاش بغيت ن préparer ال physique وال sciences، كل سيمانه كانوا تعطيونا عطله، كنت نعاود ال physique من الاول مثلا، فهمتي؟ مثلا انت تكون عندك ديك العطله نتاع ال semestre الاولى، ولا تعطيو سيمانه قبل، بعد تعطيو عطله الاولى تتقرا واحد شهر ونص، تعطوك سيمانه عاوتاني تدخل تقرا شهر ونص، عاد تعطوك سيمانه نتاع ال semestre الاولى. هذيك السيمانة كنت نعاود فيها les cours، تنعاود من les ondes عاوتاني وتنبدا من الاول حتى فين وصلت. عاوتاني السيمانة الاخرى كذلك، عاوتاني نبدا من الاول من les ondes مع les exercices. وصراحة ما كنتش نقاد les exercices نتاع sciences physiques، كنت نركز نقاد على نتاع sciences maths، مع تيكونوا فيهم des questions اللي مزيانين، فهمتي، تخليوك تفكر. صافي ودوزت هذيك الشهرين. مزيانه هذه. صراحة حيتاش sciences physiques الا كنتي انت مثلا عندك شوية مع سميتو، مع ال maths ولا مع ال physique، اللي الا كنتي ت préparer ال physique ولا ال maths، حاول انك تمشي تخدم نتاع sciences maths، غادي يجيوك احسن داكشي. واخا تتخلع، تيبان لك sciences maths راه امتحان، ولكن ماشي الامتحان كامل تيكون صعيب، فهمتي؟ ضروري تلقى des questions اللي كاينين في sciences physiques راه تلقاهم في sciences maths. هي واحد ال question مثلا 3 questions، 4 questions، تحاول منهم تتعرف واش انت فهمتي ال cours ولا ما فهمتيش، ولا هي حافظه داكشي اللي فهمتي، بحال حفظتي structure نتاع التمارين وبقيتي غادي معاهم بحال هكا. المهم بالنسبة les SVT حتى هي تبعتها من يوتيوب. فاش بقات واحد الشهر الوطني، صافي بديت ن préparer الفلسفة و préparé ت l'anglais en parallèle، تنمشي بهم en parallèle. الفلسفة حاولت درت ملخصات نتاوعي، حاولت انني نجمع، فهمتي، بحال مثلا فكره ديكارت، تيقول لك الفكرة العامه، ما كنتش ندير واحد ال résumé لهذيك الفكره، لا، كنت نحطها كما هي، فكرة كبيره، حتى الصراحة العربية ما مزيانش فيها بزاف. كنت نحفظ الفكرة كاملة باش انا مشيت للقسم ماشي نفكر كيفاش ندير توسيع فكرة ولا شي حاجه، فهمتي؟ تحط داكشي direct بلا ما تضيع الوقت. اه صافي، تنجي تنحط الفكرة كما هي، كما حفظتها، تنعاود نكتبها في ورقه، تنحطها. وقاديت structure، قاديت نتاع كيفاش تكتب قوله والسؤال والنص. و l'anglais حتى هي préparé ت من جوجل، من يوتيوب زعما. صافي هادشي اللي كاين الحمد لله. حتى الباك فاش دوزت الباك راه جبت الحمد لله ب mention très bien. تبارك الله عمر، مزيان. بغيت الله يبارك نسولك فيك. هو النهار الوطني بالضبط، واش كنتي حاسب ب stress ولا لا؟ وضروري صراحه، وتخلعت اصلا ما نعسش ياك. بكري، ما جانيش النعاس، ما جانيش النعاس. وفاش نض الصباح نض مريض، دارني راسي ورعفت وفيا الدوخه. هي بالخلع، هادشي كامل هي بالخلع. ولكن صراحة الحمد لله صافي تدوز المادة الاولى، كانت ال physique، كان حطوا لنا الحمد لله داكشي مزيان. صافي تدوز المادة الاولى، صافي داكشي الاخر كامل تيدوز غير تيدوز الوقت. فهمتك. وإلا قديتي مثلا تعطي شي نصيحة لصحاب الباك، شنو تقد تكون؟ ودابا صراحة المهم كما قلت لك، هادوك كاينين deux personnes، هذاك خونا اللي جايب مع داك السيد اللي جايب مع la base شويه، جايب ماشي جايب مع la base كامل، المهم جايب شوية في عقله، عنده ما يقول. هذاك انه يحاول يخدم مزيان، ولكن المهم ماشي بحال هذاك مقارنة بالاخر اللي ما عندوش la base. المهم هذاك اللي عنده la base يبدا مع الاستاذ، يتبع مع الاستاذ. انا المهم قلت لك، هذوك الناس اللي عندهم la base يحاولوا يبداو مع الاستاذ كما قلت، فهمتي؟ في القسم تاخذ واحد، الا خديتي ال maximum تاخذ واحد 80% تاع les informations. ولكن هادشي الا قلت لك تتركز مزيان مع الاستاذ، متبع معاه، ما تدويش مع صاحبك، ما فهمتي، ما كاينش اللي يخرجك على سميتو، على التركيز نتاعك. المهم انا كتبع مع الاستاذ، وال cours اللي درتي في القسم، ال partie اللي درتيها في القسم في الليل تمشي تعاودها وتعاود فيها des exercices وتفرج في des lives ولا في، المهم كاينين دابا يوتيوب عطا الله فيها هادشي، فهمتي؟ موجود. تقلب اي cours قلبتي عليه تلقى بزاف نتاع les enseignants تيشرحوه وبزاف نتاع les exercices نتاعو. فاش تقاد واحد باش تقاد واحد النسبة نتاع الامتحانات نتاع sciences physiques، ومن بعد باش يدوز نتاع sciences maths، باش تقاد عاوتاني شي des exercices في هذيك ال partie اللي قريتي، صافي. وعاوتاني هكا غد ليه، عاوتاني بعد غدا، وهكا تبقى غادي العام كامل. فاش تبقى ان شاء الله واحد 3 شهور بدا ال préparation قبل، فهمتي؟ ماشي تخلي داكشي حتى تتزير بالوقت عاد بيت تبدا ت préparer. تبقى واحد 3 شهور بدا ت préparer، صافي. ديك الساعات باش تحط تعاود ال maths من الاول، عاود ال physique حتى هي من الاول مع les exercices، فهمتي؟ وركز على sciences maths، les exercices تاع sciences maths مهمين. فهمتك. صافي. دابا كمل عمر، شكرا. دابا اللي بغيت اللي فين قلت هاد النصائح مزيان. غير هو دابا ننتقل معك واحد النقطة أخرى اللي هي انا كنآمن بان الباك، فهمتي، ماشي باب تاع النجاح ولا هذيك الهضرة الكبيرة اللي كتكون على الباك في les réseaux sociaux، ولكن كيبان لي بان الباك غير ساروت لواحد الباب، ياك، تاع شي حاجة انت باغي تكمل فيها من بعد. واش تا عمر كنتي عارف شنو باغي فاش لا. تكمل؟ كنتي عارف التوجيه ديالك فوقيته تاع الباك؟ وانا صراحة منين كنت صغير، منين كنت في وقيله في الثاني ولا ما عرفت الثالث، تيسولني شي واحد اش بغيت تكون، تقول لي طبيب ديما، فهمتي؟ طبيب، فكرة الطبيب غادي بها حتى وصلت للباك، ومن بعد الباك فهمتي. ياك. ولكن فهمتي، الله سبحانه وتعالى المكاتب، عرفتي، داكشي ارزاق. المهم حتى التوجيه صراحة تيلعب دور كبير. انا صراحة ما لقيتش اللي يوجهني من مورا الباك ويجلس معايا، فهمتي، يجلس معايا à table يقول لي اش خاصك دير الا بغيتي دير ال médecine، خاصك تبدا ال préparation بكري، خاصك فهمتي، عشان المراحل اللي خاصني نتبع، les étapes اللي خاصني ندير باش انا نقدر ندخل للمدرسة نتاع التطبيب. فهمتك يا عمر. ولكن المهم صراحة ما كمل كمل. قلت لك صراحة ما préparé ش مزيان بهذا المعنى، حيتاش ما عرفتش داكشي واش غادي يكون بهذيك الصعوبه. مشيت دوزت الحمد لله الباك كما قلت لك، وجبت الحمد لله داكشي ب mention très bien. عرفتي فرحه الباك كي تكون، فهمتي؟ يعني صافي داك المجهود اللي درت في هذيك 3 شهور كاملة تبغي تخوي في هذيك العطله، صافي ريحت استريحتني. المهم الناس يدوزو، مشاو تيدوزو الناس، تيبان لي بنادم تيمشي للسوايع تيخلص الفلوس باش انه يقدر يدخل شي مدرسه، فهمتي؟ وانا جالس في الدار وما تن préparer ش بزاف، تن préparer مثلا مرة مرة في الليل تندخل تنطلع على شي examen كنحطو عليهم شي حاجة وتنخرج، صافي. فاش بقات ديك 10 ايام الاخرى بغيت تحط ال concours. يلا ديك الساعة جمعت راسي واحد شوي وبديت ن préparer، ولقيت هذاك الشيء عامر ب des astuces، فهمتي؟ يعني ما لقيت داكشي كثير شويه، يعني خاصو الوقت، وانا ضيعت الوقت بزاف. وفاش مشيت ومع كانوا هبطوا ال seuil نتاع ال médecine. المهم كانوا دوزو بزاف الناس ال concours، يعني pourcentage باش انا كنت نجحت كان قليل بزاف، فهمتي؟ مع كان بنادم كثير. المهم دخلنا الحمد لله دوزنا ال concours، جاني داك الشيء صعيب، والوقت صراحة كان الوقت جاني، فهمتي، ضايق بزاف، وما تستعملش calculatrice، وداك الشيء تيبغي des astuces، ماشي زعما تكون فاهم ال cours. انت فاهم ال cours تتبغي انت تخدم ال méthode نتاعك، ولكن تتكون كبيرة بزاف، فهمتي؟ وتيدي لك هذاك الشيء الوقت. ولكن المهم في الاخر ما جبتش ال médecine صح. واش عمر دوزتي غير ال médecine ولا دوزتي des écoles اخرين؟ لا، دوزت des écoles اخرين. انا من مورا الباك بقيت ندوز. ياك؟ دوزت بزاف. اه. واش دوزتي l'ENSA، l'ENSAM؟ لا، ما دوزت l'ENSAM، دوزت l'ENCG تاع التجارة في مراكش. هادشي كلشي في مراكش. دوزت l'ENA تاع الهندسه، دوزت ال médecine ودوزت l'ENSA. ياك؟ المهم بالنسبه نشرح. المهم l'ENCG تهزيتي في شي concours؟ تزيد في l'ENSA بوحده، وكانوا صيفطوني للحسيمه، وجاتني صراحة بعيدة بزاف باش نمشي للحسيمه، وخفت لما تكونش الداخليه، فهمتي؟ كما قلت لك، التوجيه مهم بزاف، انك تسول بنادم اللي داز من ديك المرحلة نتاعك، غتستافد منه بزاف. انا ما كنتش تنسول صراحه، انا كنت خدام بوحدي وما كاينش اللي يديريجيني، كنت نجلس في الدار بوحدي في البيت، تنبقى تن préparer راسي، ما تيقولش لي شي واحد راه تما راه خاصك تقرا des astuces، ماشي تمشي تقرا ال cours ولا شي حاجه، فهمتي؟ وهذا هو المشكل اللي كان عندي. المهم l'ENSA صيفطوني للحسيمه. المهم عمر، فين قلت هاد الهضره، واش ما جاتكش الفرصة بانك تمشي ل classes prépa؟ لا، صراحة ما بغيتش نمشي ليهم، حيتاش كنت، فهمتي، كانت عندي بنت عمتي كانت تقرا classe prépa، كنت نشوفها تتعذب بزاف، تقرا بزاف صاحبي، هي في السوايع وما تجي حتى الليل، وتعاوتاني فاش جيت تعاوتاني تحل ال PC تبدا تقرا تقرا تقرا. جاتني قرايه كثيرة تما، داكشي باش évité كاع نصيفط ليهم ولا شي حاجه. يا كان العكس ديالك، انا الصراحة كنت باغي ندير classes prépa، كتجيني، فهمتي، هذيك ال vibe ديال انك تقرا ال maths وداك الشيء صراحة زوينه، واحد l'expérience اللي كتربي فيك واحد النوع تاع ال discipline، mais كل واحد وكيفاش كتبان ليه. ومهم صراحه، ولكن داخلين صح لي نزيد واحد. المهم دابا الا كنتي عارف مثلا نتايا، فهمتي، عندك واحد l'objectif وباغي توصل ليه، مثلا انا عارف اش باغي ندير، مثلا باغي ندير l'informatique، ما نمشيش نضيع الوقت مثلا في classe prépa نقرا عامين تاع بزاف ال maths، بزاف ال physique. هو مزيان، انا ما قلت لكش ماشي مزيان ال maths، l'informatique كاملة maths، يعني ضروري خاص تقرا ال maths باش انا كتقرا، ماشي obligatoire بزاف. كيفاش غنقول لك، ما نقدرش نشرح. دابا انا داير واحد ال filière، داير filière سميتها maths من l'informatique. داير ال filière maths info. الاستاذ اللي تيقريني سي تيقول لك ingénieur بلا maths ماشي ingénieur. هادي ممكن. فهمتي؟ يعني هادي ال maths مهم، ماشي مهم، ولكن هذيك القراية اللي تيقرا في classe prépa صراحة تتخرج بلا ديبلوم، عامين تتقرا وتتخرج بلا ديبلوم، وتتلقى واحد النسبه، واحد ال pourcentage قليل لانه تيخرج على برا، فهمتي؟ والاخرين تيدوزو des concours في مدارس عليا، كاين اللي تيتهزو فيها وكاين اللي تيدوزو في مدارس اللي، فهمتي، moyen، وكاين عاوتاني اللي ما تيدير والو من بعد classe prépa. يعني تلقى راسك انك ضعتي في عامين، ما عندكش فيها واحد ما جمعتيش فيها bagage اللي يخرجك لسوق الشغل، فهمتي؟ فهمتك. ما عرفت واش اتفقتي معايا صراحة محمد ولا ما اتفقتيش معايا. انا الصراحة انا كتب لي واحد النظرة اخرى بان اللي تخرجوا من classes prépa كيكون عندهم واحد l'esprit critique وواحد l'esprit تاع l'analyse، فين كي analysيو شي حوايج بطرق اخرى more scientifique، زعما. كيشوفوا داكشي من واحد la base physique و base تاع les maths، donc يكون عندهم واحد ال bagage. mais فين كنهضروا على l'informatique، فاحنا عارفين بان l'info، فهمتي، des compétences و auto-formation، خاصك ديما تعلم. donc انا، فهمتي، كي تبان ليا خاصة اللي مثلا باغي يكمل في مثلا six cycle ingénieur، كيبان لي بان les classes prépa، فهمتي، les chances تاعك يكونوا كثر من الى دزتي مثلا من شي parcours اخر. oui. لا لا، صراحة انا متفق معك من هذه الناحيه. لا لا، انا قلت لك متفق معك من هذه الناحيه، ولكن les chances، ال chance نتاعك تتكون هي باش تدخل باش فهمتي، دوز concours صافي. une fois تدوز من ال concours دابا صراحه، فهمتي، une fois تدوز من ال concours classe prépa انه تيضمن ال concours، ما فهمتي، ما نكذبوش، هو قاري physique مزيان احسن منك انت مثلا اللي جاي من l'EST ولا واحد اخر جاي من BTS ولا من l'FST، فهمتي، تيكون قاري physique مزيان، قاري ال maths مزيان، تيدخل، تيجي ال concours ساهل، تيدوز، تينجح في ال concours. ولكن نتايا الى صراحة préparيتي واحد شوية في الدار ال maths وال physique وسميتو باش دوز ال concours ونجحتي فيه، انت فاش غادي تدخل لهذيك المدرسة نتاع ال cycle d'ingénieur وكنتي تقرا، انت اصلا déjà قاري داك ال domaine تاع l'informatique مثلا، كانوا عندك des compétences فيه، غادي تكون احسن منه صراحه، ما فهمتي. المهم درت هذه المقارنة وصافي، اللي بان لي. وجهة نظر وكتحترم. دابا ندوزو واحد النقطة أخرى عمر، هي واش انت اللي اختاريتي l'EST ولا l'EST اللي اختارتك؟ وصراحة كما قلت لك، فهمتي، دوز كان عندي فكرة انني بغيت ندير ال médecine. من بعد فاش ما تهزيتش في ال médecine، كنت دوزت concours اخرين، دوزت l'ENCG ما تهزيتش فيها، ودوزت l'ENA حتى هي نتاع الهندسة المعماريه، ما تهزيتش فيها، تهزيت هي في l'ENSA بوحدها. وفاش تهزيت في l'ENSA ما وصلتنيش، كنت في liste d'attente، ما وصلتنيش، ما شفتش ال réponse بلي راه تهزيت، حتى كنت حطيت déjà ال bac نتاعي في l'EST نتاع كازا. صافي، فاش مشيت بين ندير زعما، قلت لهم بين ندير انتقال من الحسيمه لمراكش باش نجي نقرا، قالوا لي خاصك تمشي تجيب لينا الباك من كازا، ورغبت ليه تجي عندنا لمراكش مع 11 جيبوا ليا، وانا ما مشيت عندهم حتى 4 العشيه، ما كانش عندي الوقت، فهمتي، باش نمشي لكازا ونجيب الباك ونعاود نرجع ونحطو لهم مع 11، فهمتي. صافي، المهم بقى لي الخيار الوحيد هو l'EST. وكنت في الاول، المهم عمرت في الاول génie informatique، génie mécanique، génie électrique، trois choix. الحمد لله تزيد في génie informatique على حسب l'année. مزيان عمر. دابا عمر، الا قديتي تدوي لينا ياك على التجربة ديالك ولا الشعور ديالك في الايام الاولى في l'EST، زعما كيفاش كانت؟ المهم حيتاش كنت داير الداخلية في l'EST تاع كازا، جاتني شوية صعيبة في الاول، ما باينة كنت ساكن مع داركم، عاوتاني بغيتي تحول واحد العالم اخر، عاوتاني ساكن في الداخليه، تشوفي، فهمتي، تشوفي الطلبة والدراري. ولكن صراحة كانت avantage بالنسبة لي الحمد لله، حيتاش كان تيبان لك بنادم كلشي تيقرا، صافي انت ما عندك ما دير، خاصك تقرا، تتبقى تقرا، صافي انت يعني النهار كامل تتبقى تقرا، تيبقى عندك واحد الوقت بسيط، فهمتي، في الليل مثلا تدير فيه شي نشاط، شي activité بحال هكا باش انك ت soulager شي شويه. المهم كنت الحمد لله جيت مع دراري زوين في ال chambre، تلاقيت معاهم في الباب نتاع l'EST فاش كنا بنا نتقيدو، اتفقنا باش نكونوا بثلاثة، انا المهم واحد الدري سميتو عزيز والاخر سميتو ايوب، المهم راه تتعرفوا معامي. المهم دوزت هذاك ال semestre الاولى الحمد لله دازت بخير، فهمتي. كنت ما عنديش شي relation كبيرة مع ال PC، فهمتي، يعني ما كنتش نعرف بزاف، كان تيطرى لي شي problème بسيط في ال PC ما تنعرفش نحلو، تنمشي عند الدري اللي معايا كان تبارك الله، فهمتي، عنده des compétences فيه، كان قديم عليا في ال domaine بحال هكا. المهم كان هو اللي تيحل لي المشكل، الله يجازيه بخير. صافي الحمد لله بدا غادي معنا pas à pas، فهمتي، في l'EST تيقريو بشوي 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 حتى صافي t'améliorer هذاك l'esprit تاع تتولي عندك l'algorithmique في عقلك وتتفهم، فهمتي، تتفهم les choses، تتعرف تحل المشاكل. تطلع لك شي مشكل في PC، شي حاجة خسرات ليك، شي حاجة تمشي تقلب تتعرف تحلها. مزيانة صافي عمر. المهم هادي اللي بغيت نسول بالضبط هو كيفاش قديتي مثلا تدخل وتكون علاقات في صداقة في l'EST، حيت بزاف تاع الناس كيكونوا طالعين l'EST ما كيكونوا، فهمتي، منعزلين ولا ما كيجيهم في شي شكل يتانتيغراو. donc كيفاش كان الشعور ديالك بالضبط في هذه الناحية؟ صراحة حيت انا كنت déjà اجتماعي، فهمتي، تنضحك بزاف مع الدراري ومولف تنضحك مع عباد الله كاملين، فهمتي، اي واحد تتلاقى معاه تنضحك معاه. ولكن الداخليه، فهمتي، avantage بنادم انه تولي اجتماعي بزز منه، حيتاش انت ما تقدرش تقول لهذاك، ما تقدرش تقول لهم راه انا بغيت نسكن بوحدي في ال chambre، ما يقدروش يعطيوك chambre، فهمتي، من غير لا خرجتي تكري. ولا بغيتي تكري تتلقى داك الديور فين غادي تكري بعاد على l'EST، يعني خاصك غادي تعذب شوية باش توصل l'EST كل صباح كل عشيه، فهمتي. صافي فاش تدخل ال chambre تتلاقى مع دراري، تفاهمتي معاهم راه مزيان، ما تفاهمتيش معاهم تتبدل الدراري. و une fois تدخل مثلا القسم تتعرف على صحاب جداد، صافي ديك الساعة تتفق مع صحابك اللي كاينين في القسم ولا القسم، الا تفاهمتي معاهم تقدر تدخل انت وياهم ال chambre، يعني بزز منك غادي تولي اجتماعي، ما غاديش تبقى في العزله. مزيانة عمر. فين دخلتي l'EST؟ واش كانت عندك فكرة بأنك تعاود تبدلها فين يسالي العام الأول؟ لا صراحة انا كنت في الاول كنا نقول بندوز عامين بنكتسب ان شاء الله des compétences في l'informatique، المهم بالضبط في ال développement، بنخرج لل marché travail باش نخدم. المهم من بعد زعما ما كانش عندك فكرة تسالي العام الأول تعاود دوز les concours؟ لا لا لا، والو، لا، ما كنتش نفكر كاع باش انني ندوز شي concours من بعد ولا نمشي لل cycle ولا ندير licence ولا شي حاجه. كنت نفكر صافي بنقرا عامين وبنخرج بالدبلوم نخدم به technicien spécialisé. مزيان. و قولي، واش في البداية فين كنتي داخل l'EST كنتي عارف كاينين les concours bac+2؟ لا، المهم انا امتى عرفت باللي راه كاينين les concours bac+2؟ حتى وقيلا المهم semestre 3، semestre 3 الاخر فيه عاد بديت، semestre 3 الاخر فيه عاد بديت هاز الهم، راه خاصني ندخل l'école، خاصني ندير هادي، خاصني ندير، فهمتي، يعني تابعني قرايه واحد اخر. وكيفاش عرفتيهم؟ زعما كان شي واحد قالهم ليك ولا بقيتي كتقلب؟ لا صراحة دا محمد اللي قلتيه لي، فهمتي، انت كنت préparé تبارك الله عليك، انت بديتي préparation، فهمتي، كنت تنصحنا حنا خاصنا بريباريو باش نجيبو des concours. صافي ديك الساعة عاد بديت تنفكر، تنقول علاش انا ما نكملش القرايه؟ علاش غادي نحبس في ديبلوم نقبض technicien spécialisé؟ علاش ما نمشيش، فهمتي، ندير انا cycle d'ingénieur؟ الا ما يسرش الله في cycle d'ingénieur ندير licence. مزيان عمر. دابا فين صافي عرفنا كيفاش جاتك الفكرة بانه بامكانك تكمل من بعد l'EST، تبقى تدخل des cycles. دابا اجي خلينا نشوفوا كيفاش دازت l'EST معاك. donc كيفاش قديتي تبريباري في l'EST؟ زعما كي جاتك القراية في l'EST؟ واخا تعاود السؤال محمد حتى ما سمعتك الصراحه. السؤال هو كيفاش كنتي كتقرا في l'EST وكي جاتك القراية في l'EST، الا قديتي تمشي كل semestre semestre ب semestre غتكون مزيانه. انا نمشي معك. المهم بالنسبة لل semestre الاولى، ممكن ما قلت لك انا دخلت l'EST ما كانش عندي حتى شي relation ب l'informatique. كنت نخدم PC، ولكن صافي تندخل على اليوتيوب تنتفرج في فيديوهات، تنتفرج في des lives، ما تلقيش شي حاجة اخرى، فهمتي. صافي فاش دخلت l'EST لقيت الدراري كما قلت لك الحمد لله، فهمتي، شوية عندهم des connaissances في ال domaine. صافي تيشرح لك هادي شنو هي، هادي شنو هي، هادي شنو هي، وانت تبدا تقلب في يوتيوب. المهم في الاول كنا قرينا ال C، قرينا l'algorithmique. اول algorithme كان عطانا الاستاذ واحد l'exercice، قال لك حسب لي ال max ما بين deux nombres، وجلست حدا الدري وكنا خدامين ب l'algorithme، وجلست حدا الدري هو يكتب si A supérieur B alors A هو ال max، sinon، فهمتي، يعني بان لي داكشي بحال غير transforma ال question تاع الاستاذ وحطها لي عاوتاني تما. تنقول لي كيفاش هادشي؟ هذا هادشي اللي غادي نقرا زعما في هاد العامين كامله؟ نقرا نقبض question بحال هكا ونترانسفورميها، فهمتي؟ جاني داكشي بشكل، فهمتي؟ فهمتك. المهم بديت الصراحة تبعت مع واحد الاستاذ في يوتيوب، ها تبعت مع واحد الاستاذ في يوتيوب، البايسي. عرفت. سي. عرفت. وبديت غادي معاه étape par étape، والحمد لله حتى في المدرسة الاستاذ اللي قرانا ال C حاول الحمد لله يوصل لنا المعلومه، فهمتي، بشكل مزيان، وعطانا الوقت الكافي باش انك تقرا، فهمتي؟ اول langage ليك عطانا فيه الوقت مزيان، ما نكذبوش، قرينا واقيلا شي شهرين، ياك؟ قرينا شهرين تاع ال C كامل، ياك؟ عاقل، كل سيمانه كنا كنديرو شي concept، سيمانه على وديت les fonctions، سيمانه على وديت les boucles، سيمانه على وديت غير les conditions. حنا تبارك الله الحمد لله، فهمتي، بحال قلتي فهمت les bases مزيان من تما جيت معايا l'algorithme من ال C. المهم الحمد لله كملنا بحال هكاك. ال semestre الاولى جيت فيها الحمد لله انا الثاني. دزنا ال semestre الثانيه. ال semestre الثانية تيكون عندنا des matières جداد عاوتاني، شي حاجة جديدة عليك، شي حاجة nouveau. دخلنا لل développement web، عاوتاني تشوف قرينا l'HTML، قرينا CSS، قرينا شوية ال JavaScript. ماشي، فهمتي، ماشي بزاف الصراحه، ال JavaScript كبيره. المهم قرينا شوية ال JavaScript، صافي بديت بحر بزاف. المهم بديت نفهم structure، كيفاش علاش نديرو هادي، كيفاش مثلا ندخل شي site web ولا شي حاجة وتيبان لي داكشي واش فهمت، كان تيجيني داكشي في شكل ما تنقدش نفهمو، فهمتي؟ تنقول كيفاش يقادو الناس هاد les sites هادو، كيفاش يحطوا هاد الكتبة هنايا، كيفاش يزوقوا l'image، فهمتي كيفاش؟ المهم بدات تبان لي الصوره، تنفهم شويه، فهمتي، تناناليزي هذاك الشيء. وضروري خاصك دير des efforts كما قلت لك. الداخليه، يعني une fois تسكن في الداخلية avantage عندك مقارنة بواحد ساكن مع دارهم. واخا هذاك ساكن مع دارهم تيكون avantage عليك عاوتاني من ناحية انه ما تيطيب، ما تياكل مزيان، تيشرب مزيان، شحال من حاجه، فهمتي؟ فهمتك. المهم راه انت عارف ام محمد، تقدر تشرح اكثر مني. فهمتك يا عمر. دابا فين دويتي يا عمر على ال S 1 وال S 2، ياك؟ باختصار، وفي الاخر في première année تكلاسيتي انت الثاني، ياك؟ عندي سؤال. المهم الحمد لله. عندي سؤال، كيفاش درتي حتى تكلاسيتي الثاني؟ حيت انا vraiment vraiment الا بقيتي عاقل كنت كنحاول نكون parmi les majors. قولي كيفاش كنتي كدير ليها انت ونعمان، كيفاش تكلاسيتو من les انت تكلاسيتي ال deuxième؟ ولكن صراحة كنت، فهمتي، بحال قلتي تنكونساكري ال maximum de temps للقرايه، ما كنتش، فهمتي، ما كنتش نضيع الوقت بزاف، فهمتي، في شي حوايج من غير القراية وصافي. يعني تيبقى عندي واحد وقت بسيط، مثلا السبت والحد. السبت مثلا في العشية تلعب شي ماتش مع الدراري، شي حاجة باش نتسولاجا. الحد في الصباح حتى هو ترتاح واحد شويه، ومن بعد عاوتاني تبدا السيمانة من عاوتاني من الحد حتى عاوتاني السبت الجاي الاخر، فهمتي؟ يعني انك هذاك الشيء اللي تنقرا، مثلا تندخل تنقرا ال cours في القسم، تنمشي تندير les résumés في سميتو في ال chambre، فين نقول لك الدار. المهم تندير les résumés في ال chambre، ومن بعد صافي تنبدا تنقاد des exercices، تنحاول نقلب، فهمتي، تنقلب في des ressources اخرين من غير ال cours باش انا نفهم حوايج اخرى من غير هذاك الشيء اللي تعطيك الاستاذ. عندنا الصراحة هاد ال côté، فهمتي، ال domaine تاع l'informatique، الاستاذ ما يقدرش يعطيك كلشي، حيتاش l'informatique كبيرة بزاف، فهمتي؟ تعطيك داك الشيء، تعطيك بحال قلتي ديك الانطلاقة الاولى، انت خاصك تكمل، تمشي تقلب على les cours، تقلب على des vidéos، عطا الله هادشي صافي. والحمد لله يسر الله الامور وجيت انا في الثاني، نقول لك. واش كانت في بالك من البداية بانك باغي تكلاسا ولا لا؟ صراحة كنت جايب هذيك l'énergie مع ما تزيد حتى شي ما تزيدش في ال médecine، بحال قلتي جيت حاقد شويه، صافي جايب هذيك الروح انني خاصني الماجوري، صافي باغي الماجوري، فهمت؟ هي الا جيتي تشوفها عمر، وخصوصا الا جيتي تشوفها عمر، هاد القضية انا وياك كنتشاركوا فيها، دخلنا في l'EST شوية حاقدين، ولكن من هذيك الحقده خليناها. énergie، ماشي خليناها تديموتيفينا ولا فهمتي اه صافي صراحة نلاشيو. مزيان. وخصوصا صراحة فاش تلقى فهمتي الدراري في القسم تبارك الله عليهم حتى هما، تلقى بنادم باغي يقرا فهمتي، يعني كاين مع من تنافس، وديك التنافس ديك فهمتي ديك المنافسة هي اللي تتخليك انك تمشي تتبحث على شي حوايج جداد باش انك تجي انت تعطيهم في القسم، باش انك فهمتي تطلع شوية ال niveau على الدراري الاخرين مقارنة بالدراري اللي تيقراو غير ال cours ولا شي حاجه، فهمتي كيفاش. مزيان عمر. دابا وهادشي اسيدي مزيان دوينا على صراحه. ال première année ياك، دويو دابا شوية على ال deuxième année. الا قديتي يا عمر تقولينا كي دوزتي ال S3 وال S4. المهم بالنسبة ل S3، S3 تتكون مشارجيه بزاف. بلاتي من ندخل لك غير واحد اللعيبة صراحه، كنت تلاقيت مع واحد l'ingénieur هنايا في المحمدية، وقال لي فاش قلت لي، قال لي منين نتايا، هو قال لي، قلت ليه من l'EST، وقال لي واش يلاه خرجتوا من الحرب فهمتي. قال لي حيت الصراحة هما تيعرفوا بديك الفكرة بلي ان l'EST تيكونوا فيها فهمتي داك الشيء chargé بزاف، ال programme تيكون مشارجي مزيان، يعني انك تقرا بزاف د الحوايج في عامين فهمتي، وخاصك ضروري تادابتا مع داك الشيء تمشي معاه. المهم بالنسبة لل semestre الثالثة هي spéciale من بين les semestres كاملين، تتكون مشارجيه مزيان باش يكونوا فيها des matières اللي فهمتي intéressantes بزاف، انك غادي تخرج بهم الا خرجتي لل marché travail غادي تحتاجهم وصافي. ديك الساعة الحمد لله فهمتي، خاصك فاش تمشي للدار مثلا في الصيف حاول ترتاح واحد شوية، تحاول تقلب عاوتاني على فهمتي، تقلب على les cours اللي غادي تقرا من هنا، les matières اللي غادي تقرا من هنا لقدام فهمتي. دابا كاين بنادم واخا فهمتي تنحقز ما تنمشيش فهمتي par étapes، ولكن المهم غادي نقول هاد l'idée هادي وصافي. كاين بنادم صحابو دابا صافي من مورا الباك راه غادي يرتاح، ما صافي ديك الساعة تنسى الراحة، ما بقاتش الراحة، الراحة كانت قبل من الباك، من مورا الباك والله صراحة انا لا هاد الهضرة هادي هي كاينه، هاد الفكرة الهضرة اللي vrai. هادي هي الفكرة اللي كانت عندي، تنقول انا امتى غادي نرتاح. دابا انا يلاه قريت ال semestre الاولى تنعيا، تنقول بلاتي خاصني نرتاح شوية. لا خاصك بغيتي مثلا عندك واحد l'objectif باغي تتقلب باش تخدم شي خدمة زوينة بواحد ال salaire مزيان، خاصك تعذب ضروري، خاصك تعذب. يعني كتمشي مثلا في الصيف تكون عندك هذيك العطلة، تستغل واحد السيمانة مثلا ارتاح فيها، انت فهمتي الراحة مزيان، ولكن قرا من مورا فهمتي، قلب على des cours قراهم، تفرج في des vidéos، تفرج تستافد شي حاجة. المهم في ال domaine، وحاول انك تحب فهمتي تحب ال domaine، حيت الا كنتي تقرا داكشي اللي تحب فهمتي تتقرا وانت فرحان ومرتاح، يعني انت تقلب على الراحة تتلقاها في هذاك الشيء اللي تتقرا صافي. يعني ما تبقاش تتفكر بترتاح صافي، تمشي تقرا داك الشيء دوك les cours ولا تتفرج des vidéos في ال domaine تاعك تترتاح. فهمتك يا عمر. المهم نرجعوا لفين كنا. ال S3 قلت وال لك S4. تقرا شوية في الصيف، حاول المهم قرا شوية في الصيف باش انك تجيك ال S3 شوية ساهله. المهم داكشي تيكون ال programme كما قلت لك مشارجي مزيان صافي. خاصك انك une fois تدير ال cours، هادي مهمة بزاف هاد ال point هادي نتاع دير ال cours في القسم تمشي للدار تبريباري، دير عاوتاني ال cours في القسم تمشي للدار تبريباري، حيتاش semestre فهمتي تيكون عندك واحد semaine des examens في الاخر، الا ما كنتيش داكشي مراجعو من الاول، هي ديك مثلا في الليلة نتاع الامتحان تندخل تنزيد فطار تنطل شوية من هنا ولا ندير des programmes بساط باش نمشي ندوز l'examen، ما غاديش تجيب شي note مزيانه فهمتي. خاصك تدخل ال cours تفهم مع الاستاذ، تركز معاه مزيان ولا الاستاذ تركز معاه مزيان، ومن بعد فاش تمشي للدار حاول تغيزومي هذاك الشيء وتكتب. ضروري تنوتي les notes مهمين بزاف في سميتو في المدرسة، فين نقول لك في l'EST، ولكن en général كاع دخلتي اي حاجة تتقال من تيقولها لك الاستاذ واخا ما مكتوباش في ال cours فهمتي، يعني ال maximum تاع les informations تيكونوش مكتوبين في ال cours تيقولهم الاستاذ فهمتي. خاصك انك تنوتيهم، نوتي داكشي في الوراق فاش تمشي للدار دير des résumés باش انك تعاود تسترجع داكشي وتفهمو مزيان. انت تقول كيفاش علاش قال هادي هنا، علاش قال الاستاذ هادي، كيفاش نديرو لهادي، وقلب صافي. فاش تجمع واحد ال résumé نتاعك حطو. من بعد تبدا تقاد في les exercices، فهداك الشيء اللي فهمت، قاد les exercices، قاد les exercices. Une fois انت مثلا توصل l'examen ولا شي حاجه، راه تبقى عندك هذاك ال résumé هو اللي بغيتي تخدم به. ما تبقاش تدخل ال cours مثلا تكون فيه 255 صفحة ولا 300 صفحة مثلا، تتولي انت عندك résumé فيه مثلا واحد 10 pages، هو اللي منين تتقرا، ما تبقاش تدخل ال cours كاع. صافي، تتعاود les exercices، تدوز l'examen. ونقول لك عاوتاني اخر examen كنا نعاود اخر examen كنا دوزنا هو نتاع Linux، ياك؟ كنا دوزنا واحد، المهم واحد ال matière دوزناها، وكان قرينا عند الاستاذ، قرينا عنده واحد المادة في الاول، ساليناها وعاوتاني دوزنا قرينا واحد المادة واحدة اخرى، فهمتي؟ المهم انت تقول لك فهمتي، انت راه عارف هذيك المادة ما كنتش داير ليها résumé، ما résumé تش، ما لقيتش الوقت فاش انني نجلس نقرا ليها، نجلس، فهمتي، نجلس في ال chambre ونعاود ندير résumé داك الشيء ونفهمو سميتو. بقيت حتى الليلة نتاع الامتحان، وديك الليلة سهرتها كامله. قول مثلا خرجت، كان عندنا امتحان واقيلا نتاع Python، ياك ولا؟ كان عندنا غالبا كان عندنا امتحان تاع Python. خرجت مع الثلاثه، من الثلاثة بقيت ن préparer عاوتاني حتى لغت ليه في الصباح، حتى دوزنا الامتحان. هذا كان اخر امتحان. مزيان عمر. دابا بغيت قبل ما نهضروا على الهضرة تاع les stages وال PFE، ياك؟ Donc فين انت قريتي هادشي كامل في l'EST، وتبارك الله عليك جيتي انت الثاني، واش شنو هو ال changement اللي حسيتي به، زعما الفرق ما بين القراية في ال lycée والقرايه في ال supérieur؟ مقارنه، فهمتي، بحال قلتي فرق كبير بزاف. ال supérieur كنت تقرا مثلا هي شهر ونص، تعطيك سيمانه تترتاح، شهر ونص عاوتاني سيمانه ترتاح. l'EST صافي، تقرا semestre كاملة continu continu، قرايه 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 حتى تقبضي عطله، فهمت؟ ولا قريتي مزيان تاخذ rattrapage حتى 15 يوم، ما قريتيش مزيان تخرج rattrapage تقبضي سيمانه، فهمتي؟ وخصوصا ان باش انك تجي واحد الماتش، يعني كان خاصك تقرا مزيان، ولا كنتي م visé انك باش ت majorer، باش تجيب شي note مزيانه، يعني خاصك ماشي تقرا مزيان، تكتب بزاف، ولكن ماشي مشكل، هادشي ترجع عليك بالنفع. يلا المهم عمر، الا قديتي تدوي لنا شوية على stage d'observation، stage d'initiation. بالنسبة لل stage d'initiation، المهم une fois تتسالي ال semestre الثانيه، صافي، تتكون عندك هذيك العطلة نتاع 3 mois تعطيك، خاصك ضروري دوز فيها stage شهر، اما دوزو في شهر 6 ولا شهر 7 ولا شهر 8، ماشي مشكل. المهم انا صراحة كنت لقيت مشكل انني في الاول بقيت قلبت قلبت ما لقيت stage. تعرفوا les entreprises، تعرفوا العام الاول تصعب عليهم كيدخلوك، فهمتي؟ انت مازال عندك les connaissances بزاف ولا، فهمتي، ما قريتش بزاف تاع langage. صافي، مشيت لمراكش، مشيت بيت اللعب. المهم هذه اخي قصه، مشيت بيت اللعب في واحد البلي حدانا، تلاقيت مع واحد الدري تما هو اللي مقابل هذاك تما. سولني، قال باقي درت، هو ولد ال secteur تما، قال لي اش باقي درتي؟ قلت ليه راه درت l'EST ودار ال domaine تاع l'informatique. قال لي مزيان، قال لي فين وصلتي هكا؟ قال لي شحال جبتي؟ المهم قلت ليه ال note نتاعي، قلت ليه، قال لي راه انا عندي واحد l'entreprise، قال لي راه الا بغيتي دوز عندي stage. قلت ليه صافي، قلت ليه انا عندي stage في شهر 6 ان شاء الله، في الاخر تاع هذا العام غادي نجي ندوز عندك stage. المهم الحمد لله، في une fois ما لقيت، فاش سالا العام قلبت صراحة ما لقيتش في كازا، كنت باغي كازا في شي entreprise تما، ما لقيتش. صافي، وليت دورت ليه، هو اللي proposa عليا، دورت ليه، وكنت كان عزيز عليا ال réseau، فهمتي؟ حتى دابا عزيز عليا ال réseau، وكنت تنحب ال réseau داكشي باش صافي مشيت دوزت معاه stage. هو عنده entreprise تيدير هادشي نتاع، المهم اي حاجة عندها relation بال réseau. مشيت دوز stage، الحمد لله لقيتو قابض، فهمتي؟ لقيتو قبض واحد ال projet، المهم كبير شويه، داك كان دار في مراكش، قيله في شهر 10 نتاع البنك الدولي، ودخلت عنده. المهم داك ال chantier، كان واحد ال chantier تما ودايرين فيه. المهم داير projet كبير تما نتاع la Banque mondiale. دخلت تلاقيت مع des techniciens، دراري معاه في الشركه. صافي ريحت معاهم، صافي بديت اي حاجة ما فهمتهاش يشرحوها ليا، تنسول هذا شنو هي هادي، علاش درتي هادي هنا، علاش درتي هادي هنا. ديك الساعة مازال ما بديناش الخدمة حنايا، الدراري ديك les techniciens هما اللي كانوا خدامين، ما عطاني في الاول حتى شي خدمه، فهمتي. بقيت نسول في الدراري. المهم من بعد زعم، فهمتي، ما عرفت واش هو اللي زعم ولا. المهم بينت ليه شوية بلي راه باغي نخدم ولا تعطيني الخدمه. صافي حط معايا داك ال technicien في الاول كان مقابلني، صافي تعطيني الخدمه، عطاني des caméras وراني كيفاش كنت خدام في هادشي نتاع تن configurer les caméras IP. المهم وراك كيفاش ت configurer les caméras، فهمك، فهمتي. دخلت لل data center، شفت les serveurs، شفت ال communication كيفاش تدوز ما بين فهمتي، ال matériaux. صافي المهم كملنا هذاك الشيء، دوزت واقيلا الى configurيت الى شي 250 كاميرا في هذاك stage. واخا صراحة كانت الخدمه، فهمتي، répétitive، تنجي داكشي اللي درت اليوم تنديرو غدا، ولكن كنت نحاول انني، فهمتي، ما نستافد شي حاجة اخرى كل نهار. مع حدايا كانوا شركات اخرين كثار، فهمتي. كتمشي عند شركة تلقى des ingénieurs مريحين جالسين تما، فهمتي، تي configurيو شي روتور ولا شي حاجه. تنبدا نجمع معاهم، تنسولو علاش درتي هادي هنا، علاش درتي هادي هنا، علاش طلع لك هذا ال problème، وتن noter هذاك الشيء اللي صافي. كتبت ال rapport، الحمد لله لقيت ما نكتب فيه، كتبت فيه بزاف المعلومات. صافي هادشي اللي كاين، ومشيت l'EST وعجبهم stage d'initiation اللي دوز. وبالنسبة stage fin d'études كيفاش كان داز؟ و stage fin d'études قصة تا هو بوحدو. ياك؟ كانوا المهم في l'EST تيجيو des entreprises في الاخر نتاع العام، ياك، تيجيو تيدوزو لك des entretiens، تعطيهم ال CV، تدوز entretien باش انك تدوز عندهم stage ولا بغيتي تخدم، فهمتي. تيكون stage pré-embauche ولا stage عادي. المهم دوزت في trois entreprises، حتى ال CV، دوزت l'entretien. واحد l'entreprise كاع ما دوز فيها l'entretien، كان زربان داك ال directeur نتاعهم ولا ما عرفتش. المهم داك ال HR عطيتو ال CV، صافي مشى خرج، ومن بعد دور ليا ولا هو دور ليا ودورات ليا واحد الشركة واحدة اخرى من هذوك les trois. المهم كنا مشينا حضرنا لواحد l'événement انا ونعمان نيت، نعمان خليف راه داز معاه بودكاست واش اخر. المهم شي دراري اخرين كنا حضرنا لواحد l'événement في فاس، وكان ضاعت لينا سيمانه من stage، فهمتي. كانت ديك الساعة توقيت stage وضاعت لينا حنا سيمانه. فاش رجعت، فاش صافي مشيت للدار، دورات ليا ديك l'entreprise الاولى، قالت لي واش بغيتي stager، ودور لي داك السيد، دور لي داك السيد قبل من هذاك اللي قلت لك عطيتو ال CV ومشى في حاله، ما دوزش ليا l'entretien. قلت لها زعما تنفكر، مع بجوجهم قالوا لي des sujets différents. قلت لها غادي نفكر، غادي نرد عليك. المهم من بعد ما بقاش دورات ليا. عاود فاش دورت ليها انا بغيت نقول لها صافي راه بغيت نجي عندكم نتوما، اختاري ال sujet نتاعهم. هذاك السيد قلت له لا، ما بقيتش بندير معاك، فهمتي. وفاش بندور ديك l'entreprise الاخرى بنقول لهم راه اختاري ال sujet نتاعكم، راه عجبني وبغيت ندير معكم stage، صافي ما بقاش جاوبني، ما بقيتش لقيت stage. وليت دورت لواحد الاستاذ في l'EST، دورت المسيو الحداوي، الله يجزيه بخير حتى هو. قلت ليه واش، حيت هو كان عنده déjà واحد ال projet وكانوا خدامين عليه الدراري، قلت ليه واش نقدر فهمتي ندخل معاهم في l'équipe نخدم معاهم هذاك ال projet. قال لي ماشي مشكل. قلت له واش نقدر نخدم à distance؟ قال لي اه. صافي فرحت، الحمد لله بنخدم من الدار وبنخدم في نفس الوقت stage. المهم السيمانة الاولى يلاه t'adaptيت مع الدراري، يعني شحال بقى ليا تقريبا وانا مدوز stage؟ دوزت تقريبا شي 20 يوم من شهرين، مدوز 20 يوم تاع stage. صافي المهم عجبني صراحة ال projet وكان كبير. خدمت انا ونعمان مخلوف، المهم وجوج دراري اخرين وواحد البنت، حنا خدمنا شي خمسه دراري، والحمد لله صافي توفقنا الحمد لله باش نقادو داك ال projet و soutenينا، وعجب الاستاذ ال projet ديالو اللي عطيناه، وتا الاستاذ اللي ال jury حتى هي عجبها ال projet. مزيانة عمر، فين عاودتي كيفاش لقيتي stage، حيت بزاف تاع الناس. كتجيهم صعيبة ولا ما كيعرفوش كيفاش يلقاو stage. مزيان فين ندويت على هذه النقطة. دابا الا قديتي دوينا شوية على ال sujet ديال ال PFE ديالك. المهم بالنسبة لل PFE كنا قدينا واحد l'application mobile تت visualiser ال température نتاعك وال battement de cœur. المهم des paramètres تن visualiser la température، ال battement de cœur ونسبه الاكسجين في الدم. المهم كنا خدمنا، تعرفنا. المهم هاد صراحة ال projet، اي projet خدمتيه فهمتي تتعرف فيه شي حوايج جداد، تمشي تقلب، تتبحث، تدير مجهود، يعني تستافد. كنا خدمنا هاد l'application mobile، هاد l'application mobile خدمنا بواحد ال framework، المهم Flutter، وخدمنا ب matériel، خدمنا بال Arduino وب des capteurs. المهم حنا ما كانش عندنا حتى شي relation فهمتي بهذاك الشيء نتاع l'électronique. جانا شوية داك الشيء صعيب باش اننا نقدروا ن configurer ديك ال Arduino ونغليوها مع دوك les capteurs. المهم الحمد لله توكلنا نديرو هاد، فهمتي، توكلنا نديرو هاد العمل. داكشي تنتفرجو في يوتيوب، نتفرج في هذا، عاوتاني خرج تفرج في هذا، خصوصا الهنود. الهنود عندهم هذا ال contenu هذا موجود، اي حاجة في l'informatique تدخل تلقى الهنود هما اللي تشرحوها. الا كان شي حاجة avancée بزاف تلقى الهنود، فهمتي. المهم ركبنا هذاك ال matériel و configurer ينا داك الشيء مع حاولنا نديرو واحد نغوليو هذاك الشيء مع l'application باش نقدروا ن visualiser هذوك les données اللي تيكونوا في ال Arduino ن visualiser وهم في l'application. صافي دزنا باش نقدروا. انا ما بغيتش ندخل، فهمتي، ندخل في les détails. يعني عطات l'idée en général. ماشي مشكل، مزيان فين تعطي l'idée en général بلا ما ندخلوا في ال détails بزاف باش ما يطوالش البودكاست بزاف. ولكن المهم الحاجة اللي زوينة كنحس بيك، فهمتي، كتعاود هادشي وانت فرحان وعاجبك الحال بحال صراحة حيتاش l'expérience، فهمتي، ما تتعرف حتى من بعد. ما ديك الساعة تكون معذب وتتقول راه هادشي ما نستافدش منه. انا خدمت فهمتي، مثلا خدمت ب Arduino وهذاك بعيد على ال domaine تاعي، انا ماشي électronique. ولكن من بعد تجي مثلا شي situation تتلقى محتاج انك، فهمتي، مثلا هي قريتي واحد l'architecture ما فهمتيهاش، تتلقاها مثلا قريبه شوية لداكشي اللي كنتي شفتي في ال Arduino ولا شي حاجه، تتفهم، فهمتي، تتعاونك تفهم، يعني ان ديك l'expérience عاونتك في شي حاجه، فهمتي. فهمتك. دابا عمر، دابا مزيان فين دوينا على l'expérience ديالك ف l'EST وكلشي. دابا جات وقيته تاع les préparations les concours، donc عاود لينا كيفاش بديتي ال préparation تاع les concours، ولكن قبل واش كنتي م visé على شي école؟ صراحة في الاول كنت صافي ناوي انني ندخل l'INSEP، فهمتي. يعني كان قال لنا prof بلي راه تيهزو les trois premiers. المهم صافي انا كنت قلت راه غادي صافي ان شاء الله غادي ندخل l'INSEP، ما بديتش ال préparation بكري. ولكن من بعد كما قلت لك حاولت انني ندور شويه، فهمتي، تولي دايرة عندي الموجه بحال هكا. فاش دورت الاستاذ، نرجع لك داكشي، دورت الاستاذ قلت ليه على حساب stage باش نقدر ندوزو في الدار. انا علاش كنت باغي ندوزو في الدار؟ باش نقدر نلقى الوقت شوية باش ن préparer les concours، فهمتي. يعني انا حاولت انني نفكر باش ندوز stage وفي نفس الوقت ن préparer les concours، تيبقى عندك شوية الوقت الا كنت في الدار. المهم فاش كنت ندوز stage à distance كنت مثلا تنخدمو، تنكون خدامين على ال projet مثلا من 9 حتى ل6، ومثلا انت تكون ديك في وسط النهار تترتاح واحد شويه، من 6 عاوتاني حتى ل10 الليل ولا شي حاجة تنبدا تن préparer les concours. تندخل اليوتيوب تنتفرج في des vidéos. بديت صراحة الحمد لله بديت ب l'algèbre هو الاول. المهم قريت les cours، بديتو من الاول، بديت من les cours الاولين. صراحة تبعت مع المسكي، تبعت مع المسكي ياك. المهم واحد ال prof في اليوتيوب هو مزيان، داير واحد ال playlist مزيانه، تبعت معاه les cours مزيان. من بعد بديت تنقاد في les concours، اي concours تطلع ليا تنقادو الحمد لله. صراحة كنا دايرين واحد ال groupe، كان معنا محمد هو اللي كان تشرح لنا les cours. كان تيشرح لنا les cours تاع ال physique وتاع ال maths، خصوصا ال maths بزاف، وتيقاد معنا des examens، تيقاد معنا des concours. والله يجزيك بخير، صراحة داك الشيء فادنا مزيان. على راس العين صافي. عمر. الله يعطيك، شكرا بزاف. المهم صافي، هادي سميتو هذا l'algèbre. من بعد دزت نقرا l'analyse، قريت واحد شويه، ما قريت صراحة l'analyse بزاف، قريت غير شوية وشفت des astuces كيفاش يخدموا. ما فيزيتش انني نقرا ال cours حيت داك الشيء، فهمتي، ما كانش الوقت كافي. تدوز stage وفي نفس الوقت من مورا داك stage خاصك دوز des concours، يعني ما عنديش الوقت بزاف وانا ما بديتش ال préparation بكري. صافي، تمشي تنقرا les astuces، كيفاش دير هادي، كيفاش دير هادي، كيفاش دير هادي. المهم الحمد لله فهمت هذاك الشيء، قول ال maths حيدتو عليه. جيت لل physique ما قديتش، ما قد صافي، تنقول لك ما قديتش نفهم هذاك الشيء. خاصو physique، خاصو des bases بزاف، فهمتي، خاصك تكون basé جايب معاك داك الشيء. وخصوصا حنا مثلا في l'EST ما كناش نقراو physique، قرينا l'algèbre، قرينا l'analyse، ولكن ما قريناش ال physique. يعني خاصني دابا باش نعاود ن préparer ال physique، لقيت راسي خاصني نعاود les cours. صافي، مبقاش عندي الوقت. صافي، دوزنا، فاش ساليت stage لقيت راسي الحمد لله، فهمتي، صافي سالي، ماشي ساليت ال maths، ولكن لقيت عندي شو نقدر نجاوب على شي concours تاع ال maths، يكون ساهل ويكون صعيب. صافي، باش سنينا سالينا، درنا ال soutenance تاع ال projet، سالينا، رجعت كملت ال préparation. فاش رجعت للدار كملت ال préparation عاوتاني، بديت ن préparer. صافي، فيزيت على ال maths، تندخل تنشوف les concours اللي كاينين. صراحة امين كان تيلوح لنا المدارس، يقول لك اش بغيت دوز، هادي في المدرسة فيها هادي، فيها هادي، فيها هادي. انا فيزيت على المدارس اللي فيهم ال maths بوحدو، فهمتي، ما بيش نشوف ال physique، ال maths ولا informatique. دوزت، دفعت، كنت شحال دفعت وقيله دفعت l'ENSA تاع جديده، ودفعت l'ENSIAS، ودفعت l'ENSIT و l'ENSIM. l'ENSIM قلنا تيهزو، كانوا في الاول تيهزو trois premiers من l'EST، ولكن من بعد ما بقاش يهزو trois premiers، تيهزو un هو ال majorant اللي جا الاول. صافي، وجا الوقت باش ندوزو les concours. اول concours دوزتو كان هو l'ENSIAS. هاد l'ENSIAS. باقي عاقل. عاد كنتي معنا امين، تبارك الله. المهم l'ENSIAS كان هذا اول concours بين دوزو واكفس concours. دخلت بحال قلتي درت تجربه وصافي، هادشي ليك. دخلت تيبان لي ال maths داكشي avancé، ما داكشي ما عمرني قريته فاش كنت préparer concours، ما عمرني قريت هذاك ال maths. عمر. دخلت. ال maths تاع l'ENSIAS، فهمتي، كي يكون niveau avancé، niveau تاع صحاب تاع MP تاع دابا هذا هو l'avantage نتاع classe prépa، فهمتي، كما قلتي لي مزيان. هذا دابا هنايا classe prépa بيجيهم داكشي ساهل، physique وال maths، يقدروا يدخلوا، فهمتي، école supérieure بحال l'ENSIAS نيت من خلال ال maths ال physique. ولكن تبارك الله عليك انت راه فهمتي، جيتي الثاني، اصلا كانوا هي جوج في liste d'attente. جيت الاول في liste d'attente. الاول، تبارك الله، انا نسيت، فهمتي. يعني انا كان ال préparation تاعك عطاتنا، فهمتي، اكثر من تاعي انا. انت خاصنا نديرو معاك بودكاست. الله يحفظك. وصافي، دوز، قلت لك ال maths ما فهمتش داكشي مزيان. حط لي ال physique، داكشي ما فهمتي، ال physique داكشي شوية صعيب بزاف داكشي. الناس لما بريباريش ال physique حتى هو ما خدمتش فيه مزيان. بقى ليا l'informatique، الحمد لله خدمت فيها، l'anglais الحمد لله خدمت فيها. ولكن من بعد فاش طلعوا les résultats، هزو جوج الناس، ياك، هزو جوج وجوج عاوتاني في liste d'attente. هذا قصة نتاعي مع l'ENSIAS. فاش دوزت هاد ال concours عرفت راسي راه concours ماشي ساهل، فهمتي، شي انك تمشي دوز concours في الفكره، فهمتي، الفكرة نتاعي كانت انني غادي عادي، داكشي اللي قريت في l'algèbre، داكشي اللي بريباريت غادي نمشي غادي نلقاه. صافي، لقيت داكشي صعيب. صافي، بحال قالت عندي بحال جينيراليزيت هذيك l'idée، قلت راه كاع المدارس اللي بين نمشي ندوز فيهم concours دابا راه غادي نلقاهم بحال هكا صعاب. داكشي باش ما دفعش لا l'INPT، ما دفعت، ما مشيتش دوزت ال concours نتاع l'FST في طنجه. شحال من concours ما مشيتش دوزت. بقات ليا مدرسه وحده. هي اللي صافي فيزيت عليها، بانت ليا لقيت فيها هي ال maths، هي اللي نسيت تاع المحمديه. دخلت، المهم قلبت عليها واحد شويه، لقيت، فهمتي، قلبت لقيت les matières اللي تيقراو، واش تيقراو، واش هما زعما les filières اللي فيها. صافي فكرت اني صافي هذيك هي المدرسة اللي خاصني ندخل ليها ان شاء الله. بديت نبريباري ليها حتى هي، زدت بريباريت شويه، الحمد لله مشيت دوزت ال concours، دوزت داكشي الحمد لله مزيان. كان داك système canadien، كان درنا système canadien في الباك. انا حاولت انني ما نخاطرش، ما نريسكيش في الاسئله، جاوبت على داكشي اللي عرفت، شي حاجة ما عرفتهاش خليتها، فهمتي، تعطيك zéro الا خليتيها، وناقص واحد وجوج النقاط الا جاوبتي صحيح. المهم داكشي اللي ما عرفتش ما جاوبتش عليه، وداكشي اللي عرفت صافي متاكد منه 100% جاوبت عليه. صافي فاش دورت الورقة نتاع ال maths لقيت راسي جاوبت على واحد، جاوبت واقيلا، المهم بنكون في 16 في la note في هذوك الاسئلة اللي جاوبت عليهم. ياك؟ صافي انا اللي عاقل كنت جاوبت على 15، متاكد من 15 حاجة في ال maths، داكشي اللي خليته. صراحة داكشي اللي ال concours نتاع l'INSIT، فهمتي، مقارنة ب l'INSIAS، حيت انا دوزت جوج، دوزت l'INSIAS ودوزت l'INSIT، مقارنة ب l'INSIAS كان ساهل بزاف، ما فهمتي، لا مجال للمقارنه. فاش دوزت، المهم دوزنا ال maths حتى هو داز الحمد لله بخير، وعاد جا حطوا لنا ال base de données. base de données ما رجعت حتى كنت جاي في التاريخ، عاد رجعت ل base de données، ما كنت déjà قاريها في l'EST. صافي دوزنا ال base de données الحمد لله حتى هي مزيان. اش اخر كنا دوزنا؟ base de données، assembleur. assembleur، كانوا les access lists تاع ال réseau. و les access lists. صافي هادشي اللي المهم هذاك الشيء كنا قرينا صراحة الحمد لله في l'EST، يعني تلقى عندك bagage في هذاك الشيء، داك بيجيك ساهل، تبقى عليك ال préparation. préparation اش تبريباري؟ بتبريباري ال maths وصافي، ال maths وال physique. الا قدرتي انك تبدا، بنادم دابا اللي كاين في l'EST ولا كاين في BTS ولا كاين في l'FST، فين ما كان وبغى يدخل cycle d'ingénieur، خاصو يبدا préparation من بكري، فهمتي. انت تقدر تنصح محمد اكثر مني، تعطيه نصيحه، فهمتي، حيت انت بديتي واقيلا من ال semestre الثالث، ياك؟ لا، كنت ولا قبل كاع؟ من ال S1 كنت كنقلب على les écoles، فهمتي. وفين تبارك الله. الله يبارك فيك. فالعطله تاع اول stage كنت كنبريباري شويه، كنت كنبريباري على وديت نعاود les concours تاع ENSAM و ENSA. صافي ما جبت شي، مشيت كنقرا l'algèbre linéaire. S3 خليتها على وديت نجيب la note. وفي ال S4، S4 الا بقيتي عاقل كنت كنغيب، كنت كنقرا ال maths وكنت كنبريباري ال maths في وقيته تاع les pauses. اه شتك، تبارك الله، حنا شتا جيت، وقت ما جيت عندك تلقاك تبريباري قبل شي série نتاع ال maths، نقول لك قبل شي série، فهمتي، تاع ال physique، وتبدا خدام فيه. physique صراحة ما كنتش نشوفك تخدم فيه بزاف. لا لا لا، انا ال physique الصراحة ما كنتش صراحة في بالي في S3، ياك، كنت ما كانش في بالي كاع نخدمو، كنت كنقول نركز غير على ال maths، حتى صافي في الاخر قلت لا لا، خاص من احسن نخدم ال physique. والثاني اللي صعيبة بانه ما كاينش اللي يعاونك تبريباري في ال physique، فهمتي. قد نقولوا ال maths بنادم، فهمتي، كي قد يعاونك في ال maths، ولكن ال physique ك domaine اخر صعيب صعيبة باش تلقاه. باش ال physique خاصك تبدا من الاول كما قلت لك، فهمتي، تيكون داكشي خاصك les bases، ماشي بحال ال maths تلقى عندك عارف قبل. حتى انا ما لقيتش شي واحد يقول لي ها شنو، كيفاش تبريباري ال physique. صراحة l'orientation تتلعب دور مزيان، ما فهمتي، كاينين مدارس دابا بزاف ما تي اورينتيوش الدراري. مثلا من الباك خاصهم، فهمتي، يديروا ندوات، يديروا جلسات مع الدراري، فهمتي، كل تلميذ يقول داكشي اللي عنده، فهمتي، وحاول هذاك الموجه يوجهو، يقول لي اش خاصك دير، اش خاصك دير، هما les étapes اللي غادي تتبع، راه خاصك تخرج من مورا الباك، خاصك تبريباري، ماشي تمشي تنعس وتفرح بالنقطة ولا شي حاجه، فهمتي، بحالي. مزيانه عمر. هادشي اللي donc نتايا، ياك، قبل ما نسولك فين صافي شفتي les résultats بانك تقبلتي في l'INSAT، قول لي. واش l'EST و l'EST شنو بدلات فيك؟ زعما عمر قبل l'EST ماشي هو عمر من بعد l'EST، ياك؟ اه صراحه. شنو اللي تبدل؟ المهم التجربة كانت مزيانه بزاف، انك تخرج من ديك zone de confort نتاعك، انك كنتي ما بين العائلة وكنتي معايا، فهمتي انك حدا امك، حدا باك، حدا خوتك، حدا شحال، فهمتي، مطاكين عليك شوية الدقه، تحس بالبرد بحال هكا. تمشي عاد انت تخرج تولي ساكن مع دراري الداخليه، خاصك تصبن حوايجك لراسك، خاصك شحال من حاجة تديرها لراسك، فهمتي، يعني انك تولي معتمد على راسك 100% وتتصبر. انا تتعلم فيك الصبر بزاف، خاصة انك تيكون ال programme chargé، يعني خاصك تتكون تحت واحد الضغط كبير، فهمتي، تتعلمك كيفاش تخدم تحت الضغط. une fois تديباسي هذيك l'étape نتاع اسمح لي، une fois تديباسي هذيك l'étape نتاع عامين تاع l'EST، تتحس بالفرق، تتولي عندك واحد ال personnalité تعطيني في شكل، فهمتي، ماشي بحال كيما جيتي في الباك تتمخرج من ديك العامين، لا، عندك personnalité تتكون قوية شوية مقارنة بكما كنتي. عاد كما قلت لك تتعرف تخدم تحت الضغط، تتعرف تجيري stress، تتعرف دير شحال من حاجة، فهمتي. المهم بزاف بزاف نتاع les avantages، وهادشي ما تعرفو حتى دوز، حتى تدخل عاوتاني شي école ولا شي حاجة، ولا تمشي تخدم، عاد تبدا تقول راه كانوا تيجونا بحال هكا في المدرسه، وعلاش كانوا تيعطيونا programme chargé، واش اش قرينا هاد ال matière وقرينا هاد لي وقرينا هادي. واخا مثلا خليني اسمح لي نقول لك هاد النقطه. المهم بالنسبة لسميتو، تلقى مثلا واحد ال matière في ST، صافي تندوز تنمشي للدار، تنقول فهمتي، ما تنعاودش نراجع عليها، تنقول صافي راه نسيتها، ياك تتنسى عليا. une fois مثلا قريت دابا الحمد لله تقرا في l'instit تاع المحمديه، تدخل première année، الاستاذة تشعل تبدا توريك في ال cours، انت تبدا ترجع داكشي اللي قريتي في l'EST، الافكار كاع داكشي اللي كنتي شفتي كاع داكشي، واخا ما رجعتيش لل cours تيجيو، فهمتي، تتحو عليك هذوك الافكار، ولكن خاصك تكون بريباراتي déjà داكشي في l'EST مزيان. مزيان عمر، فين قلتي هاد القضية؟ المهم هادشي اللي كاين. دابا خلينا نسولك، فين شفتي les résultats تاع l'ENSET وشفتي سميتك بانك تاكسبتيتي، كيفاش كانت ردة فعلك؟ واخويا فرحت بزاف، ياك؟ حيتاش كندوز هذاك ال concours تاع l'ENSIAS، وكنت درت واحد المشكل في l'INSET، فاش كنت نجاوب على الاسئله، وقيلا جاوبت على الاسئلة ومسحت blanco، وتما مكتوبة واحد ال remarque وانا ما شفتهاش، ما ردتش ليها البال انك ما خاصكش تمسح blanco، فهمتي. صافي une fois مشيت قلتها لواحد الدري كان تيقرا معايا، قلتها الراية نيت، قلت ليه لا راه مسحت blanco، هو يوريني واحد l'examen قديم، قال لي راه تيكتبوا هاد ال remarque هادي، ما عرفت واش كتبوها في هاد الامتحان ولا ما كتبوهاش. المهم انا مشيت مخلوع للدار هذيك الليلة، بعدا كاع ما نعست، طرا لي واحد المشكل اخر، ياك؟ ها انا شلا مشاكل. المهم قلت لك كنت في الدار تنبريباري ال concours، هادشي كنت في مراكش انا فاش كنت تنبريباري، وكان تيسحابني واش ال concours ما كاين حتى نهار الثلاث، وقول ديك الساعات كانت تقريبا ديك 2 الصباح، فهمتي، بحال 2 الصباح نتاع نهار الاثنين، وانا تيسحابني واش ال concours تاع نهار الثلاث، هو راه كان مع 8 نهار الاثنين ال concours. ما عرفتش فهمتي ولا ما فهمتيش. فهمتك. المهم جالس تنبريباري وانا ندخل ال groupe اللي كنا تنديرو فيه، فهمتي، كنت نجمع فيه الدراري تنديرو les lives وسميتو، وبانوا لي تيقولوا الدراري الله يعاونكم الدراري الله يسهل عليكم، تنقول واه وحنا ما عندنا ال concours تاع نهار الثلاث، وتيقول هذا، فهمتي، وانا باقي جالس في دارنا. المهم جلست نتعشى وانا نقول بلاتي ندور للدري نتاكد، نقول ليه واش نهار الثلاث ولا غدا مع 8 ولا، فهمتي، هي اليوم هذيك الساعة 2 الصباح. دورت الراية نيت، قلت لها الو، قال لي راه مع 8، وليت جري ما جري، فهمتي، سير la gare، لقيت la gare ساده في مراكش. مشيت عاد جاب الله الحمد لله، هبطت المحطة لقيت واحد الكار يلاه بيخرج، وركبت معاه والحمد لله وصلت لكازا مع ديك. قول واقيلا 5:30 الصباح. لا المهم 5:30 حتى 5:45 شديت طاكسي نيشان la gare. صافي ومشيت توكلت على الله ومشيت دوزت الامتحان. دوزت الامتحان ما ناعس، عاوتاني رجعت، وفاش كنت عاوتاني جاي بين حط ال dossier عاوتاني ما نعسش. المهم العذاب شويه، صافي هادشي اللي. ولكن المهم فين صافي تاكسبتيتي، كنتي فرحان ياك؟ قلت لك فرحت بزاف مع ما تقبلتش في l'ENSIAS. صافي حتى قلت راه ما بقيتش غادي نتقبل كاع، وقلت راه ما غاديش نتهز مع داك المشكل تاع blanco. قلت راه غادي يدوزوا لي راه في l'appareil، ما غاديش تقبل لي الورقة نتاعي، يعني غادي نسقط ما غاديش ننجح. صافي une fois شفت اول liste شفتها نتاع cybersécurité، دخلت بانت ليا سميتي، قلت الحمد لله بعدا تقبلت في هادي، فهمتي؟ واخا ما كنتش باغي cybersécurité، ولكن على الاقل كاين في عندك ما دير من بعد. صافي وليت دخلت ال liste الثانية نتاع ال big data، بانت لي عاوتاني سميتي، ودخلت عاوتاني ال liste الاولى اللي كنت بغيت، لقيت génie logiciel وتبان لي سميتي وانا نفرح. صافي فرحت معايا مالي الدار، فرحنا الحمد لله. كنت ندير كاع حفلة ساعة حشمت. لا لا، هذه الحفله، هذه الحفلة اخي عمر. قلت زعما تنحط ال dossier عاد ندير الحفله، تنتاكد مزيان، فهمتي؟ نحط ال dossier داكشي عاد ندير الحفله، الساعة مازال درتها لدابا. ان شاء الله، ان شاء الله فين تشد الدبلوم ديالك نديرو شي حفله. ان شاء الله. ايوا اخي عمر، عاودينا كيفاش دوزتي هاد ال S1 في l'ENSET. donc انت جاي من l'EST جيتي l'ENSET، داكشي اللي قريتي كتقرا شوية avancé، donc كيفاش جاتك ال S1؟ المهم بالنسبة لل S1، المهم فاش دوزنا concours الحمد لله نجحنا، اختاريت génie logiciel. المهم فاش بدينا قرايه بان ليا تندخل مثلا كنا قرينا C، langage C، وعاودنا قرينا langage Python، هادو بجوج. المهم شي trois وخيلا شي quatre matières déjà قاريهم في l'EST، فهمتي؟ يعني صراحة انت بغيتي دير développement، بغيتي دير l'informatique en général، l'EST نتاع كازا. المهم ما عرفتش عنداش تلاقيت مع دراري جايين، كاين الدراري اللي جاو من l'EST نتاع وجده، كاين الدراري اللي جاو من des EST مختلفين، فهمتي؟ مدن مختلفين. كاين اللي جاي من l'IFST، جاي من BTS، وشي دراري جايين من classe prépa. تتلقى فهمتي كاين واحد différence، تتلقاك مثلا نتايا في l'EST، واخا كان عندنا ال programme chargé في كازا، ولكن كنا قرينا بزاف د الحوايج، فهمتي؟ شفتي هادي، شفتي هادي، شفتي هادي. فاش تدخل للمدرسة عاوتاني، دخلنا للمدرسة هنا نتاع cycle d'ingénieur، تلقاك déjà شايف هذاك الشيء، يعني تخصك واحد ال révision بسيطه. الاستاذ تيقرا ال cours، تخصك واحد ال révision باش انك تسترجع هذاك الشيء وصافي. المهم المشكل اللي كان هو اننا ال filière نتاعنا سميتها maths info، يعني ال maths زائد l'informatique، ال maths هي الاولى. دخلنا قرينا matières اخرين، قرينا l'algèbre عاودناها، فهمتي؟ l'algèbre يعني l'algèbre avancée، بحال الاستاذة تدخل تتقول بحال انت جاي من، فهمتي، déjà قاري شي الجبر مزيان. ولكن الحمد لله ال préparation تاع ال concours، فهمتي، ما فهمتي استفدتي من هذه، استفدت من هذه، استفدت من préparation تاع ال concours تاع الجبر، عاوني بزاف باش انني عاوتاني، فهمتي، باش نفهم ال cours تاع الاستاذ، واخا هي تدوي داكشي شوية avancé، تذكر des mots، فهمتي، ما غاديش تفهمهم من غير الا كنتي قاري déjà ال maths، كنتي في la fac ولا كنتي في l'IFST ولا صحاب classe prépa، تذكر des théorèmes. المهم داكشي تمشي تقلب عليه ضروري. وعاودنا قرينا ال proba وقرينا statistique، وهادو حتى هما قريناهم في l'EST، يعني الحمد لله جاونا ساهلين. وقرينا ال C. ال C الحاجة اللي جديدة فيها، المهم بحال تنقولها c'est avancé، حيتاش في l'EST كنا تنقراو des algorithmes، تنقراو كيفاش تحل المشاكل، داكشي مزيان. ولكن فاش دخلنا لهنا تتلقى الاستاذ تيجي لك la liaison ما بين ال maths و l'info، تدخل تعطيك problème في ال maths وانت خاصك تحلو ب l'informatique. دخل، المهم نعاودك على واحد ال contrôle اللي دوزتو. دخلنا حط لي problème، اول contrôle بين دوز، انا كنت نقرا في l'EST، يعني ما مولفش بهذاك النوع تاع les contrôles. والاستاذ فاش كان تيقرينا ال cours ما كانش يدوي بزاف على ال maths، فهمتي؟ كان تيقري juste. داك فهمتي la base نتاع ال C، داكشي اللي قرينا déjà في l'EST، باش صحاب classe prépa، صحاب les FST اللي ما قرا ال C تيفهموا. فاش دخلنا حط لينا هذاك ال problème، اش حط لينا؟ حط لينا واحد ال fonction بال maths. انا بقيت نشوف فيها، من بعد عاد بدا الاستاذ مع ما حتى شي explication، عاد بدا الاستاذ تيشرح، عاد بدات تبان لك l'idée كيفاش ديرها ب l'informatique، فهمتي؟ والاستاذ من تماش قال لنا، عرفت هذاك الاستاذ يعني منين قال maths info، يعني راه maths info، قال لك l'ingénieur ما يقدرش يكون ingénieur بلا maths، صافي. يعني هذاك فهمتي، خاصك انك ضروري انك تحاول تفورسي راسك تقرا شوية ال maths مزيان في الدار باش يلاه انك تادابتا مع، فهمتي، في المدرسه. وقرينا عاوتاني Python، قرينا شي حاجة avancée فيها شويه، قرينا l'analyse données، قرينا عاوتاني، المهم قرينا SQL déjà قريناه، قرينا Merise déjà قريناها في l'EST، واش اخر؟ قرينا l'assembleur وقرينا l'architecture نتاع 80 86. المهم هادشي هادو هما les matières اللي كانوا عندي هاد ال semestre هادي. مزيان. والحمد لله هادشي داكشي داز عمر بخير على كيبان فين كتدوي على هادشي عمر، كيبان هادشي très intéressant بزاف. كنفكر حتى انا ندير لا. مثلا شي partie من des podcasts يكونوا عندهم علاقة غير ب l'informatique باش نقد فهمتي، حتى هادشي تاع l'info يتبارطاجا. donc عمر، هنا كنكونوا فهمتي تقريبا وصلنا الاخر ديال الفقرة تاع البودكاست. الا قديتي مثلا تعطي نصيحة واحدة ياك اللي كيتفرجوا مع في هذا البودكاست، شنو غتكون؟ المهم النصيحة اللي نعطي بالنسبة للناس، الناس اللي تيقراو نبدا من sixième، الناس اللي تيقراو في sixième، حاول شوف انك عمر، فهمتي تحط عمر واحد نصيحة l'objectif قدام. عمر نصيحة اللي نتايا كنت تعطيها لعمر اللي قبل 3 سنين ولا 4 سنين بحال هكاك، اللي غتفيد المتابعين. صافي شحال. المهم النصيحة اللي غادي نعطي لعمر اللي كان في sixième هو انني خاص الا كنت فهمتي فاش كنت تقرا في sixième، حاول تحط واحد l'objectif قدامك، فهمتي؟ قول انا مثلا باغي نولي هاي المهنة اللي غادي ندير، مثلا باغي ندير ال médecine، باغي ندير الهندسه، باغي ندير l'informatique، اي domaine تتحبو نتايا، فهمتي، باغي تعطي فيه. من بعد خاصك تقرا، تحاول انك تقرا على قد هذاك الشيء، ماشي زعما نقول لك الا مثلا ما بغيتيش دير شي مثلا بغيت دير لو FPPT ولا شي حاجة ما تقراش مزيان، لا خاصك تقرا. المهم قرا مزيان، جيب واحد la note مزيانه، فاش دوز الباك حتى هي كذلك، فهمتي، حتى هي كذلك جيب واحد ال note مزيانه باش انك تعطيك ديك الساروت انك تقدر تمشي دوز les concours، تدفع للمدارس. فاش انك تدفع للمدرسة، حاول انك ما تدفعش المدارس بزاف. هذا هو المشكل اللي درت انا بزاف، فهمتي، هذا المشكل تاع التوجيه. حاول انك فهمتي، تفوكسي على ديك المدرسة اللي بغيتي نتايا، وهي اللي تبريباري ليها وبريباري ليها مزيان، فهمتي، وما تضيعش الوقت تقول لا راه انا قبضت الباك بنقطة مزيانه وراه غادي صافي راه نجحت، راه صافي غادي نستراح دابا، لا ما كايناش الراحة، صافي ديك الساعة تبدا القراية. خاصك تبريباري مزيان في هذاك الصيف، préparation تبدا بعدا من الباك. الا كنتي مثلا باغي دير ال médecine، اي حاجة باغي دير، باغي دوز شي école d'ingénieur، شي حاجة كما كان، حاول تبريباري مزيان من الباك، من في الصيف حتى هو préparation مزيان. فاش تدخل المدرسة حاول فهمتي تفوكسي انك عندك واحد durée limitée، واخا تتبان لك فهمتي واحد 5 سنين مثلا بنقرا شي مدرسه، ولا عامين ولا 3 سنين راه غادي نقرا في هذيك المدرسة، ولكن هذيك فهمتي دغيا تدوز بالزربه. انك خاصك تجمع ال maximum تاع l'information من فهمتي من فهمتي au cours ديك ال formation، جمع ال maximum d'informations باش تقدر تخرج لسوق الشغل. حيتاش كما فهمتي اي واحد تيقول لك هاد الهضرة، تلاقيت مع بزاف الناس يقول لك انت باش غادي نفرقك، باش علاش غادي نختارك انت وما نختارش واحد l'ingénieur اخر، حيتاش نتايا عاد الدراري ال promotion تاعك كاملة خارجين بديبلوم واحد، فهمتي، ingénieur تسمى ingénieur d'état، ولكن على حساب كل واحد وعنده les compétences نتاعو، كلشي قريتو داكشي في المدرسة، يعني هذاكشي اللي قريتو في المدرسة عندكم كاملين. خاصك انت تحاول دير واحد l'effort اخر زايد على الناس باش انك تقدر. تاخذ واحد ال poste travail مزيان، فهمتي؟ وحاول انك، فهمتي، من بحال ما تعياش بزاف، قرا وقرا بالعقل، فهمتي؟ ما تقراش، قرا وخدم الذكاء نتاعك، فهمتي؟ صافي، هادشي اللي كاين. وبالنسبة لصحاب الناس اللي تيقولوا مثلا لا راه l'OFPPT ما مزياناش، لا راه les FST ما مزياناش، لا راه les FST ما مزياناش، لا لا لا، لا la fac ما مزياناش، لا ماشي مشكل في l'école اللي غادي تختار، ولكن المشكل هو انك ما تعطيش فيه، فهمتي؟ ولكن خاصك تقرا، ولكن خاصك تقرا مزيان، فهمتي؟ وحاول كما قلت لك دير واحد l'effort اخر اللي تمتاز به على الناس الاخرين وصافي، باش تقدر تخرج لل marché travail، تاخذ شي poste مزيان، تخلص شي خلصه مزيانه. صافي، هادشي اللي كاين. ما عرفتش الا نسيت شي حاجة راه. شكرا عمر، هذه النصائح من ذهب ونصائح اللي فهمتي كيعاونوا بزاف. donc عمر، الصراحة ما سخيتش بيك نكمل معك هذا البودكاست كتر، mais وصافي وصلنا الاخر، الختامية تاع البودكاست ديالنا. كنبغي في الاخر نشكرك على الاستضافة ديالك وحيت عطيتينا من وقتك، وكنبغي نقول للمتابعين ديالنا الا كان كيعجبكم بحال هاد المقاطع تاع les podcasts وكانوا كي بصح كيفيدوكم، ما تنساوش تضغطوا على زر تاع ال like والاشتراك وتبارطاجيو هذا البودكاست باش ينشروا، باش بزاف تاع الناس يقدروا يستافدوا من هادشي وما نطيحوش في المشكل تاع التوجيه، خاصة بالنسبة للطلبة اللي كيكونوا كيدوزوا من concours bac+2. donc في الاخر نبغي نقول لكم تهلاو ليا وتبارك الله عليكم والسلام عليكم، حتى نتلاقاو في بودكاست اخر والى اللقاء.